بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم فينا نعملو لو كور تاع الكريستالوغرافي. نورمالمون نقراوها بخومييغ اني اس تي اس ام، واللي يعمل سبيسياليتي فيزيك بلوتو عاود يزيد يقراها تري بروفوندور. فوالا دركا واش نمشي نعملو لي رابيل سور ليتا تاع لا ماتيير. بون كيما قريناهم في السيام كامل نعرفوا بلي ليتا كو بلوتو لا ماتيير عندها ثلاثه تاع ليتا، عندها السوليد وعندها ليكيد وعندها لي غاز. فوالا درك نروحوا للسوليد. يعني كيف نعرفوا ليتا بلي عندها سوليد؟ بون لو سوليد يكون عنده ليتا اوردوني. واش معناها؟ يعني حاله منظمه. لي موليكول اون كونتاكت، لي موليكول فوالا لي موليكول يكونوا اون كونتاكت. فوالا تدير هذوك الجزيئات يكونوا في تواصل فيما بيناتهم، اي فورت انتراكسيون، يعني التصادمات تكون قويه. دركا كيفاه نلقاو كيفاه يكون لا ستركتور تاع هاد لو سوليد. بون باغ اكزومبل هادو هما لي موليكول. بون هكذا يكونوا دواور، يكونوا اون انتراكسيون انتر او، يعني ما كاش الفيد. بون جو ميكسكوز على خاطر هاد جوست الستيلو شويه يغبني. فوالا هكذا يكون ديريكتومون كولي دوزيام رونجي. بون باردون ما كانش هاد لو فيد انتر لي موليكول. فوالا et les interactions يكونوا fortes. هنا ما كانش كامل لو فيد انتر لي موليكول. وزيد يكون ايتا اوردوني، يعني مرتب واحد فوق واحد هكذا. دروك نروحوا للدوزيام ايتا اللي هو لي ليكيد. عندنا ايتا يكون ديزوردوني اي لي موليكول يكونوا بروش، ما يكونش اوردوني كيما كاين في السوليد. فوالا كيما هكذا يكونوا برك يكون كاين واحد شويه تاع لو فيد انتر لي موليكول هكذا، يكونوا هكذا. يعني هما قراب يعني لي موليكول انتر قراب، مي ماشي اوردوني كيما، يعني ديزوردوني ماشي كيما السوليد. فوالا وينجموا يبوجيو كي بوف بوجي عند واحد البورسونتاج لي موليكول بروش اي اوسي ليتا ديزوردوني. هذه هي الحاله تاع الليكيد. ولي غاز صح سي كلير، لي غاز كامل نعرفوه باللي يكون ديزوردوني l'état s'éloigne très éloigné يعني entre les molécules et pas des interactions. donc كيفاه يكون description moléculaire. voilà et donc يكونوا هكذا، يكونوا de façon aléatoire. voilà comme ça. donc le gaz يعني l'état تاع الغاز غازوك واش تعرف ولا باش واش هي الخاصيه تاعها؟ الحاجه الاولى قلنا ديزوردوني، لي بارتيكول تري éloignées très agité. Voilà يعني بزاف يبوجيو c'est l'agitation. et aussi c'est un peu d'interaction، يعني c'est rare وين نلقاو une interaction entre les molécules. voilà هكذا. voilà donc هذه هي première partie، c'est juste un rappel sur l'état de la matière. deuxième partie حبيت نعمل une description des cristaux. عرفت فيكم la maille, les réseaux, le motif, les nœuds. c'est-à-dire نعرفوا les définitions de base تاع cristallographie. d'abord بديت بلا maille. c'est quoi la maille؟ la maille c'est une partie élémentaire de cristaux، يعني هو جزء وحيد من الكريستال، يعني المجموع تاع la maille اللي يمدونا هذاك لو كريستال. voilà alors la maille dans laquelle on peut reconstituer tous les cristaux. هنا عندنا des types تاع les mailles. عندنا par exemple les mailles، عندنا des mailles élémentaires. voilà élémentaires، وعندنا وعندنا les mailles conventionnelles يعني مركبه. دوك من بعد نشوفوا الفرق بيناتهم ايتو conventionnel. voilà وعندنا من بعد عاود عرفت لكم لو ريزو كريستالين. لو ريزو كريستالين c'est un emballage infini تاع la maille. بون عملت هنا une description géométrie de cristal، تعريف بسيط اللي هو وصف جيومتري للكريستال. لو ريزو عندنا تاني بزاف انواع تاع لي ريزو. دوك من بعد نتعمقوا في الموضوع. من بعد نروحوا لو موتيف دو ريزو باردون لو موتيف دو كريستال. قبل ما نعرفوا لو موتيف نعرفوا حاجه اللي يتوقع عليها لو موتيف اللي هي لي نو. باغ اكزومبل كيما هنا هادو اللي راهم اون روج، باردون هادو اللي راهم اون روج هادو اعتبرتهم دي موتيف. هايدا دي موتيف وين راه يتموقعوا هادو لي موتيف، هذوك هما لي نو.
Voilà. Donc les nœuds, c'est quoi? Par définition, c'est une sont des points régulièrement disposés constituant à la structure de cristal. Voilà, هذو هما les nœuds. Donc نروحو نعرفو le motif de cristal. Le motif عرف c'est une entité placée à chaque nœud. يعني في كل nœud pardon عندنا هذا le motif. Ça dépend يكون ion, يكون atome, يكون molécule. Voilà. Donc هذا هذو هما les descriptions تاع les cristaux.